الزول فلاون مرحبا يسونا لاشين زوزو كويزين. الساقاو نخمع المنيو كومبلي رمطانا كينا يعني الفاضور رمطان. ان شاء الله وين يكون ديتا في الناس الخير لهنا ذا مربوحك فلانا فلاون ذاغن. الساقينا نخم طابلة يجينا 19 بالفريك، يعني المنيو نا ساقا 19 بالفريك. البوراك البطاطا صلا فرصة يعني البريك، الخبز سليغران ذو فرماج داخل، كاس لا فورما كينا تجيكت. الديسير نخدم باناكوتا سلكيوي زعما ما تخمس يعني سلفاكي سام كخام الجواز القانون شويه كويسوم هكا يعني نفقاو ناغي طابله نامطان يعني كوميونيتي يعني هكا باش تعرف المليزي دي ذاكينا فديا الخبز النيخ ما غاديكس يوت ملال كومبلي ليوني مليا اناس في جولت السكر انكيس خمغ انكيس تعمل السكر سكرو زعما ما تخمم السكر من النورمال. انا سيوت ساشيت نغزل نيوت جولت نيمنسيا تمتونت نزريعه. انا عسزقن الكاس نزيتو زمور الكاس ني كانت شراث الفارينه اسم نخلطها كوا كيجينا لي زانغريديون كي وندم ليها كاس نسرسا دي خمر يعني ازل 15 دقيقه كيجي 4 ساعه كاع يعني نهكي ندوز نشربنا اون اتوندون يعني خمغ طوماطيش اكسوم غلمي الحشيش تكسغي فراوني كان ويا خدمه الزضغ في النوسني اللي فصلتها كندلفنا يعني مشكيت يعني نتذكر يعني كباش يعني نخمر داخل نشربه اثنزدا لاقينا وغالعطر يعني تولي لاباطنيا تمزوارو تسرنو الملح يعني سرنو سخت مع الملح كذا زوارات ولا سخ مع الملح باش هكنا كيقات تالي يعني الغرض يسخ 15 دقائق ومن بعد سرنو الملح ني بشوي نقاره ثمتون تنيا سرنو الفارينه الماء ثوغال لاباطا كيقينا تحس مستملسق يعني سيتير الفارينه قد يعني كل ما سخم شوط الفارينه كل ما رديس الخبز نون خفيف اسنفدوس ندور سجولت كان سنانو الفارينه ناس فلوس يعني لون كي خانتي جوط لانه كي خانتي فلوس نكوني كلا ريجيون بكايف نقار يعني في جولت اسخمغ لي غرانا كيخمر الحلبه الصوت سنوغ شويه نزرعت الكتان حبه حلاوه لي غرانا قال عليه نت مليح سورتو قرمطان يعني عليه نتا كتو طلانيا يعني الصحن العبث تعجنا غكاينا نات تعركها يعني تعركها لاباطنيا المثوغه لتميل سقاره 5 شوط نزيتو ديبي البلون طرافاي نون يعني ركت الماء ثوغا لتميل سقاره هكاكي باش تكسو لساقنيا وتسهل الخدمه ما دسمت يعني تسخم داخل البلا. اتوا ماركاس الفيلم اليمونتير ترسات كوتي المثولي يعني بريسك نص ساعه انا 40 مينوت ما يحمل الحال خمس كوزين كان زات عندي سكايم شربه تاليه يعني على بنص ساعه تاليه قرصاتها كتي قريتينا كيطلعي ما كانش ولا ما متمسمنين سيطو ذاني كانت اللي هكا جيت ندورت اسخما فرماج داخل زعما ما تخمم فرماج كلا نغورون كيستعمل فرماج دو بروبيس سليزير باغينا دو بروفونس زعما ما تخمم فاش كيرين يعني فرماج يستعمل كخام ناس خدم راكو فرماج ما فما تشومسيس القهوه زعما ما تتخمم كي سامبل سلديم داخل تخمم وديان غير داخلنا لا كونفيتور يعني باش تخمسيس تشمسيس القهوه يسحور تنساش تزات تاثي قاني نخمم كني ندورا كنيا نخميو كلماس سامبل باش كي طالعي مكان يعني سنخمس ندهنس سلجون دو فنينا اوراني تملالتي دنجا خمسة زريعي سام سفلى سانوج نغ زرعت الكتان يعني شبحث تكني صغام سفلى سويني سام كخام كيستعملاني استعملات كان داخل لي غراند بافو زريعة الكتان يعني زريعة الكتان
حبة حلاوة لي غراناكينا التورنسول، تندير الفوراني اللي غنسحمت ديجا 180 درجة، الماء يحمى، تندير الماء تيزوار تود سفلى. لقينا عندي تخمر ديسير الباناكوتا، سي ان ديسير ايطاليان يعني الطليان. تخمر لا كريمه كينا ليكيد 30% دو ماتيير غراس، خمر 60 مليلتر يعني 3 باطنينان 20 يوثن سكر فانيليا. اسالنو 5 جوغلين السكر كيناغو زعما ما تخمم السكر نورمال. زعما وين يحمل شويه تيست ادس زيت نورمال اتيخمس 6 جوغلين، وين يبغى ندس شويه كان يعني تنقص شويه كثيزط هذه 5 جوغلين، يعني 5 جوغلين ل 6 جوغلين. راني غاس لوزست القارص، يعني تقشرتني القارص رابيغت خمغاست لا كاغا كينا يعني الفيذا الجيلاتين وكينا تطفنا كنيتو غال شغل الفلون اسخمغا جيلاتي اسخما لا كاغا كينا الفيذا الجيلاتين 4 غرام، يعني خما 4 غرام من الجيلاتين كينا سي ان جيليفيون فيجيتال. اسالنو غامن الى كاغا نخدم على ديريكتر لا باناكوتاني نغير لا كريم نيا يحمان نغا كاين ديريكت لا كريم بس نحط توجور شويه كمان يصمضون نتي يدركم من بدات كوماسي تركم يعني تكوماسي كان دركم ماشي درمث تصفاب اسنرو مرنا منين نغاغا اتنرويها كي طالي مكا المث تركمد اسنسوريا اليفيغين على الكيسان واش يفهمد السرسم الديسيرا كينوان الا قد سرسات تجم طول فريجيدير ما زمير ما تجم 4 سوايع باش تطفي ماني ست اتقار. اكيد طلعي ما كي قرات فريجيدير كاينين ميم با 3 جور تطف يعني تطفي مانيس. لقينا هاد بدات خما جوزني خما شويه نص من مي كفسي خما كسوم فقري راني غير تفصلت يعني خمات كروبو ثقلو كان شويه زل 5-6 دقائق سنو الملاح في فليفر كان القرفه جوازه كينغا ملال توجور الجوازه في ملالن الملاح في فليفر كان القرفه نخما ثوره لي زيبيس نغات نخم ثوره باش تسرا وكسومني يعني يساوي الكو سنو من اتمرقصو ماني حمان قد طرف كان باش نسلالا راكسو مني غادي توجور فنين اسنا زال كان سلي 3 كومان تسرسغ الغارضيس لا كوكوتينا ماشي لا كوكوت مينوت يعني تيكون نورمال لو كسوم الغارضيس يعني زمرات اما سنه سوايع باش يكون كسوم حتى المقار كاين الجوازه كيخدمت سجيل فانت البطاطا القانون كاين ناس خما شو تنزروديه كسانو زروديه بصح زعما مستخدم راه زروديه هنا نتجن مكوانا كي الانغريديون كي تجي الفانتنينوس يعني 3 كونجلي يعني وتعطي لها تسكن تاع البطاطا كان مسكن تجميع لقينا سعر البطاطا توفتيت خماس شوط الهريسه في فلافر كان الملاح اسرنوغ في الفلاقه رحان معدنوس كزما ثرقق البصلني عزيزه وقيفر يعني خماس شوط توصل تملت شوط البصلني قيفر اثخلطاو كل لي زانغريديون كي شغل ملا فارسني البريك بصح يعني البريك تازاي شويه لقينا تملت توفتيت رابيغ زعما ما تخمم الطون غ فيونداشي غ يعني فيونداشي قلوس تاك شوط هانو مس لي زيبيس شوط تملالت ناغ طون ناغ ما يورا ندو يزيد العشان في تسترنو تر داخل يعني اللي زيدي كان البورا كدا نزمر نخم لا فارسين نحمل لي غوداغن اسخما شوطو فرماج الطرف اسنا شوط لا فارسي هنا ستستفنين في مليح
خماس شوطي في القرحه نيزما في الرقاق نقول وصلني ذوينا سست العريس مليح لا فارساكينا تضعض فاكاكين طلي مكا قد ما نفس كنحمل غير هاد سطاس ديك السطاس يعني لاباط البوراك يعني نحمل غير ديال يدور مليح دوير يعني غير يتماثى في سين الدويره حتى كاين توالي مكا هنا سووديان يفسين يعني سبسيات شوط كوديان ذهنا سيس خماق البلا اثيرا الفور يعني سيد كريا كان الفور البورا كاينه ماشي القلي يعني كيجي باش نيفيتي القلي سواطاس قامطان كاينه سورتو قامطان شويه القلي يعني لا سونتي هكا يعني من دا كنخمشو حاجه يعني البورا الفور اما ردي فاكني ما كاين الفور العالي في كرميش يعني ما تشمتي ما كان 1 اور ابري بصح ما يقيمش سحور يتوغل يعني تسريحه كيمانيس زمان ما تخم يعني تسوق مازال كان راه تشم يمارن ما تشمس يعني من بعد البوراك زمان ما تجمع من بعد تعاود ماشي تسقوم داكيك صاديك شو ما قال البطاطا يجي باش يعني تشبح هذا في سيني الجواز ومن بعد تمثل سوفلا الباناكوطاني ناضي سيرنا تخماص الكيوي زمان ما تخم الفاكهه ساعه مكخام زمان ما تخم لا فريز ناغيني ساعه مكخام موسعي مارا كل الفاكهه زمان ما تخم لا كومبوت دام لا كومبوت نين لا فريز لا فرومبواز لا مونغ يوث ناقصنث تشبح مسيس لا باناكوطا نوني فكاونا ما ذاكي نعرف 3 4 ثقين كيوي كصاد اين سر تشبحها سفلى اين راني نصدق كي طلعي مكا زمان مثلا مسكر مسام الفاكهه انا ثسي جولت مسكر ما تحمل ماده زيدث ما تحمل من حاجه ناتورال يعني كي كان سورتو ما يقوم مليح الكيوي حوج ما سرنا مسكر يعني تست فنين يمكن يسرني غير كي باش نشل حاجه ناتورال يعني ماشي دوبليجي نختار سكر السور كاع سوف لا باناكورطاني نعاود من با 3 زور طفي مانيس يعني زال كان تخمع الجوازني يعني كسكوات المنيو كينا وفات يعني طفي مانيس كطلعي ما كاينه شغل الفلون يدي دانت زمان ما تخمم الفلون ديريكت يعني تكون الفلون سوا سويف كي الفلون نتا كتباضي نتخمم ما كاينه اسونسيال داس الحاجه شبحات بريزونطابلين فكينا غير يعني كاينه سهرات نون سور كاس باناكوطاني سوفلا لا سالاد تخمغ خما سالاد نورمال يعني الكومبوزي تصلي سالاد كني تي دو بريباري خماس سوفلا زرو ديال رابيرت في ملالين كيما حتى كي طالي مكان شغل العش سرسات كلماست تزينا سلافوكا سوفلا زمان ما تخم طوماطيش زمان ما تخم مزمور يعني المهم تيلي حاجه سامكو خام تشبح مسيس طابله نون en plus داني لا سونتي العالي لي سالاد داكا كرو نفذو سيس المنيو نا رمطان بارطاجيت لا فيديو باش هكني هكا تنكوراجي مادام لا ديال روسيت قبايليت يعني لنت ثيما ثينا ثينا كي جيم فانت زانت لا روسيت تجديد يعني لنتي قد يفهمنا عرافي يفهمنا روميث يعني تقبيلين لنتي قد يفهمنا لي لونغا كينا هكا يعني الزان تجديد سلا لونغ يعني استقبيلي ثنا مثلا المنيو يعني سوجد داك المنيو ني مثلا باناكوطاني سوجد لا سالاد البوراك ني فغارتي تقري مليحه كويس يعني كيجي غوز كان درت لا مليح سافات يعني دفنا لا كولورين صح ناس دوري ماشي روز جوازني نمشي في الخدمه مع شويه القرص السفلى يعني شبعها كان الخبزه كينا يسد خفيف مليح يعني مش كيف ما جرب متيد يعني طرقو مالا خمس ما يعني ما تص العيبه دي سام خام خمس دسنات يعني خمس الحساب نون خفيف مليح يعني والعاليث لا شرب فيكني توتي تكين غير تندخل لا سوبيير يعني سور كاس الفريكون بعد خماس الحشيش
يعني تفلفل تقرحانت، يعني تسد فنين مليح. يعني كاين لي زيدي كان باش ترفد ما فامد نوع مطفلن ونقرمطان موسى وندين فكيا. بارطاجيت لا فيديو كي قاعد يسمع كاين يعني حمل لا كويزين باش يعني نكوراجي شويه ونديرو لي روسيت العاليه. وندي نرجعون لهنا. رمضان مبارك على الجميع، ودمتم في رعاية الله وحفظه.